مؤخرا كده ظهرت مش مؤخرا قوي، يعني الكلام ده بقاله فترة. ان في ناس بيكون عندها كيو ار كود. تلاقي مثلا سوبر ماركت عامل كيو ار كود، بمجرد ما بتعمل له سكان بيظهر لك على الواتساب على طول. تروح مثلا لدكتور تلاقي بيدي لك الكارت وعليه سكان، عليه باركود. بمجرد ما بتعمل له سكان برضه بتلاقي نفسك دخلت على الكونتاكتس اللي عندك مرة واحدة، اسم الدكتور مكتوب، الرقم مكتوب، الموقع بتاعه مكتوب، اي تفاصيل عنه هو حابب يحطها موجودة. طيب، الموضوع ده هو بيحصل ازاي؟ الموضوع ده في مواقع بتقدمه بطريقه مجانيه، وبتبقى بيزك شويه طبعا. بيبقى في بعض الاوبشنز اللي بتكون موجوده اكتر، وخصوصا البيزنس، وبتكون مدفوعه. او كل ما تحتاج اوبشنز زياده في الكيو ار كود، الشكل مثلا، تستخدم نمط معين، الالوان، الكلام ده بيقول لك ايه، آه، بيقول لك محتاج سبسكريبشن. طيب، اول موقع معانا النهارده موجود هو كيو ار كود جنريتور. الموقع ده لذيذ جدا. انت يعني بيدي لك حاجات بيزك، اي نعم، بس هو لذيذ. انت مثلا عندك هنا بمجرد اليو ار ال ده، بمجرد ما تكتب الويب سايت بتاعك، هو بيقول لك يور كيو ار كود will be generated automatically. بمجرد ما تكتب مثلا الموقع اللي هو www.كده.com، انت بمجرد ما بتعمل سكان كود حالا، اذا عملت حالا معايا ده، بلاش نعمل كده، خلينا اذا عملنا ياهو دوت كوم وعملت حالا سكان للباركود ده، هتلاقيك دخلت على صفحه الياهو دوت كوم. التكست مثلا، لو انت مثلا عايز تكست عندك يظهر لك على الموبايل ولا حاجه، بمجرد ما تكتب اي تكست هنا، هو ادالك جنريتد كيو ار كود. اول لما بتاخده سكان برضه هيدي لك الكلام اللي احنا كاتبينه الغريب ده. برضه نفس الوقت الايميل، لو عندك رساله مثلا عايز تبعتها لحد، بتكتب رقم هنا وبتكتب الرساله بتاعتك، وبمجرد ما بتعمل سكان للكيو ار كود ده، بتلاقي الرساله ظهرت لك ودخلت على الاس ام اس مباشره. هو بصراحه هنا هيدي لك الاول اختيارات: اد تو كونتاكتس، ولا عايز تبعت اس ام اس. هيديك اربع اختيارات كده، انت بتختار الاس ام اس، بتخش وبتبعت للرقم اللي انت هتكتبه هنا الرساله بتاعتك. مفيده ايه في الحته دي كده بالظبط؟ ان انت مثلا عايز تعمل تبعت رساله، وليكن مش عارف انت هتكتب ايه، وهتستخدم مثلا اي زي شات جي بي تي تكتب الرساله بتاعتك، وبعد كده انت عايز بدل ما تنقلها هتعمل جنريت كيو ار كود، تقوم جاي واخدها سكان، تقوم جاي داخل على الاس ام اس عندك على الموبايل وتبعتها. لذيذه الحته دي الصراحه جدا. الحته اللي عجبتني اكتر حته الواي فاي. انت مثلا عندك شبكه واي فاي ومش عايزها تكون ظاهره لكل الناس، هتيجي هنا تعملها هيدن، تكتب عندك اسم الشبكه، تكتب الباسورد، هتكتب الاوثنتيكيشن كود اللي عندك انت عامله. اكيد مش هتعمله نون، ومش هتعمله دبليو اي بي، اكيد دبليو بي اي، دبليو بي اي 2، في دلوقتي برضه دبليو بي اي 3، بس لسه ما تعملوش كود للاسف. بس اعتقد ان ده هيشتغل برضو، لان دبليو بي اي 2 ودبليو بي 3 شغال معاه برضو دبليو بي اي 2. وبالتالي بمجرد ما تقدم لاي حد عندك مثلا جاي يزورك في البيت، اعمل سكان او تحطه مثلا على الراوتر، بحيث مثلا ان انت مش فاكر الباسورد ايه وعملت فورجيت للنتورك، تيجي عند الراوتر كده تاخده سكان، تقوم جاي شابك اوتوماتيك، وهتخليها هيدن وتعمل جنريت الكيو ار كود. بمجرد ما تعمل جنريت الكيو ار كود، هتقدر تاخد الكود دهوت تسجله معاك. طبعا الكيو ار كود ده لما تيجي مثلا تعمله داونلود، في بعض المواقع اللي هتقول لك ايه، لا لازم تعمل فري ساين اب، او تعمل مثلا سبسكريبشن او غيره. كل الحكايه اللي انت ممكن تاخد سكرين شوت مثلا، او سنيبنج تول، وتاخد صوره ليها وهتحفظها عندك في الصور بي ان جي او حاجه، تقدر بعد كده تطبعها او غيره، او تخليها معاك على الموبايل، تبعتها للعيله مثلا عن طريق الواتساب. الموضوع سهل يعني. الجميل في الموضوع ده اللي هو الفي كارد. الفي كارد ده ممتاز. انت بمجرد مثلا ما تيجي انا هنا عملت لنفسي قبل كده الصراحه، يعني كنت بجرب اللي هو اليور نيم. انا مثلا كتبت اسمي حسام، والسكند نيم، الكونتاكت عملته اي حاجه، وده الايميل بتاعي. لو هنا مثلا جيت حطيت مثلا الفيسبوك بتاعي، مثلا لو انا عندي قناه على الفيسبوك ببيع عليها، او قناتي الشخصيه مثلا على اليوتيوب، بمجرد ما احط الموقع اللي انا عايزه هنا ممكن اكتب الكونتري اللي انا فيها، الستيت، السيتي، العنوان بتاعي زي ما وضحنا. الدكتور مثلا بيكتب مثلا التليفون، لو عنده فاكس، لو عنده تليفون مكتب، العنوان مثلا في المستشفى او العياده اللي بيكتبها، بيكتب المدينه بتاعته هو في اي منطقه بالظبط. وبعد كده بمجرد ما تضغط على جنريت الكود، هو دلوقتي لو انت حالا عملت كده، ده عملت سكان للكيو ار كود ده، هتلاقي ده كده بالظبط ظهر لك. طيب، هنا ايه الاوبشنات اللي هو بيقدمها لي؟ هنا انا ممكن اخد الكود دهوت واسجله، او ممكن في اوبشنز مثلا هو سكان مي بالطريقه ديت، في بالطريقه دي، في بالطريقه دي. انا هو قفل هنا بالطريقه ديت، تمام. في طبعا حاجات هيقول لك مثلا بعد كده لا والله ده احنا محتاجين اعمل فري سان اب وبعد كده سبسكريبشن، بس خلينا في الحاجات اللي هي فور فري دلوقتي. طيب،
ده بالنسبه للفريم. طيب في بعد كده الشيب والكلر، انت مثلا انت عايزه بالمنظر ده، ولا انت عايزه يكون بالطريقه دي، او انت عايزه بالطريقه دي برضو. في بالسبسكريبشن اللي انت محتاجه، لو انت مثلا في بيزنس ولا حاجه ومحتاج حاجه تكون افضل من كده بكتير، تقدر تقدر تعمل سبسكريبشن. وزي ما قلنا، لو ده مثلا جيت تعمل داونلود وما رضاش يعمل معاك اي داونلود، يقدر كل اللي هتعمله ان انت هتاخد سكرين شوت بس وتسجله معاك. طيب هنا برضو اللوجو هنا انت ممكن تحط، لو ما عندكش لوجو ممكن تعمل سكان مي. انا افضل يكون عندك اي لوجو او اي صوره عندك او اي حتى منتج تقدر تحطه كده في النص، وبعد كده تقدر تنزله. طيب ده الموقع الاولاني انا بحب الصراحه فيه، اللي هو الفي كارد. طيب في مواقع تانية، في موقع تاني اسمه كيو ار كود مونكي. الموقع ده برضو عاجبني، هو برضو مجاني. وزي ما قلنا المجاني بيبقى يعني شوية كده يعني آه يعني ليميتد، ما فيهوش كل الاوبشنز. طيب هنا مثلا الموقع بتاعك، احنا زي ما قلنا هنا كده بيبقى عندك تقدر تحط الويب سايت بتاعك. هو هنا في الموقع دوت هو بادئ لك بالموقع. انا مثلا ممكن احط الموقع بتاعي ده هنا. مثلا انا برضو ممكن احط الموقع بتاعي، لو عملت مثلا جنريت الكود هنا هيرجع مره تانية. لازم طبعا يعني اغير في الايه، في في الكود مره تانية. طيب هنا انا حطيت مثلا الموقع بتاعي ديت. للاسف لو جيت اعملها يقول لك لا اديني سبسكريبشن. طبعا احنا هنعملها بس مؤقتا كده. سيت الكالرز، والله انت شوف الكالرز اللي انت عايزها. انت عايز مثلا ايه بالظبط؟ ايه الالوان اللي انت عايزها؟ انا مثلا حابب اللي هو يكون مثلا لونين. والله انا هعمل دي مثلا اي رقم. اكتب مثلا 0 2 1 بي دي مثلا. لا صفر، بلاش اللون الأخضر. يعني اي حاجه هيجي لك مثلا اللون ده. هنا مثلا هتختار، تيجي تدخل هنا تقول له والله انا عايز اللون يكون بالطريقه ديت. الباك جراوند مثلا انت عايز تخليها، هتخليها مثلا 0 1 2 كده. يعني مش هحب ان هو يكون يعني خلينا نختار لون يكون مثلا فاتح كده. يعني يفضل الباك جراوند دايما يكون فاتح. لو عايز تضيف لوجو برضو تقدر تعمل ابلود للايمج، مفيش مشكله خالص. لو عايز تعمل كاستمايز ديزاين، هنا عايز مثلا تاخد مثلا وليكن ده. هنا في يعني اشكال اكتر شويه. هنا عايز تاخد مثلا بيكون بالمنظر ده، هنا تختار ده. هتعمل عايز كيو ار كود تمبلتس، مفيش مشكله. بس هنا هختار كرييت الكيو ار كود. خد بالك الشكل اللي هيظهر يبقى عامل ازاي. ادي الالوان اللي احنا اخترناها، ادي الشكل دوت اللي احنا اخترناه. بصراحه عجبني جدا. طبعا احنا ما ضفناش كيو ار كود هنا في النص، بس ما فيش مشكله. هنا ال الالوان اللي احنا اخترناها، ادي الباك جراوند، وادي اللون من فوق ازرق ونازل تحت على البنفسجي اللي احنا اخترناه. الموقع ده بصراحه لذيذ جدا وانا بحبه قوي. وان شاء الله اسيب لكم المواقع دهيت تحت في الديسكربشن. طيب في موقع ثالث واخير معايا النهارده اوريه لكم، اللي هو اسمه كيو ار ستاف. الموقع ده برضو لذيذ جدا. نفس الفكره بالظبط. انت عندك اليو ار ال، عايز بلين تكست، عايز مش هنضغط بقى دلوقتي يعني بلين تكست، عايز ايميل، عايز الفون، الاس ام اس، عايز الفي كارد نفسها، عايز قناه اليوتيوب، عايز الواتساب. لو بمجرد ما تختار الواتساب بتختار مثلا الرقم بتاعك وتحط المسج اللي هو مثلا لما يجي حد مثلا آه، ياخد الكود بتاعك هتلاقيه يتحول على الواتساب دايركت. ده موقع لذيذ جدا. بيدي اوبشنات زياده. انا شايف انه بيدي اوبشنات زياده خصوصا لللينكد ان والانستجرام والواتساب، لان للاسف ده مش موجود هنا. هنا برضو انت بيقول لك انت ممكن تعمل اللوكيشن بتاعك، تاخد اللوكيشن بتاعك وتقدر تحطه كيو ار كود لو حد عايز اللوكيشن. هنا للاسف مفيش النقطه ديت. بس ده زي ما قلت لكم ده اللي انا بحبه فيه، اللي هو الفي كارد. فيري بيزك ولذيذ جدا وبيعمل كل اللي انت عايزه.